السلام عليكم خاوتي، رجعنا لكم في Outlast part 10، الحلقة العاشرة. غادي نكملو. قال لك هنا follow the blood، صح، غادي نتبعو الآثار. اوه زلزال قوي راه صاير هنا، كارثة هنا. حرز الطيح، حرز الطيح، انا نقول لك حرز الطيح. شنو غادي نديرو هنا؟ يس مزيان ما طاحتش، مزيان. سباردي عندنا غادي كنا فلاش نتبعوها. اوه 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 طاحت، يا طاحت. بصح هنا وين راني؟ راني حاسب بلي غادي يخرج واحد يخلعك. طاح منه صح. هذه ما تقدرش تطلع فوقها. مزيان ما كيما هكا. هي هكا استعرب بيك هكا تجلي. عندنا هنا خرجة غادي مزيان شتها، والله انا مزيان شتها. ايوا هذه هي كنا رايحين لها. كما كنت تشوفوا الدعوة راهي كاع مظلمة، واحد ما باش. طاقة كاينة هنا، طاقة النور يتصب برا. أمطار رعدية. قال لك أمطار رعدية. يا خويا يا خويا. باب نبلع صح. اوه شنو هذا؟ What the fuck، شي ذي الحية؟ الا كاين مفتاح هنا ولا كش عكسه؟ كان والو، كاين غير الشمارة من لهنا. تبع سما تبعو الفلاش. كان والو هنا. ايوا شو حل الباب؟ What the fuck، what the ماشي شوف فيا، ماشي شوف فيا. روح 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 بعدني، روح روح خطيني خطيني خطيني. سيد ما راه لابس والو، ما راه لابس والو. راح حرفي. هذا مش راهم يحوسوا عليا هادو. والله بالساعة. راني خايف يدخل على غفلة، يدخلوا على غفلة على شو ديروا كارثة. راه جاي. باب. وين نروح؟ مارتن، هذا هو مارتن، هذا هو مارتن اللي يحوس علينا. قال لك تبع مارتن. شو وجه المقلة شو. غير حبة حبة نجيبوها في الفيلي. يا ما طاح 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 الكاميرا، كاميرا ما طيح ما طيح وش كاميرا طاحت. غادي نصورو دروك كيفاش تشوف الظلمة نشوف. الكاميرا طاحت كيفاش تشوف هذا دروك. تحتاج كاميرا الفيديو خاصة بك للتنقل في الظلام. هدف جديد هو تبي يصيبها هنا. ايه دنمارك. طاحت هنا مشي ولا واحد جداها. لها يا لا. انا كي بنشوف الظلمة. هذا دخلت التواليت حاشاكم لا حمام ولا سبالة راهي تسيل. انا نهودو هنا فاهم. اوكي لازم نحوس على الكاميرا بس راني نجري موراها. اوه واحد. ما تخلعونيش ما تخلعونيش. رب العالي يا عم. مين خرج لي هذا حمار؟ هذا شكون؟ ما تعجبتي. هاك الاخر واقف، واقف تاقة. كاميرا، هاي يا كاميرا، هذا ويستاهل. وي كاميرا، هاي يا كاميرا. اعثر على طريق للطابق الثالث. بعدي تحاموا فيا تحاموا فيا تحاموا فيا تحاموا فيا. هربان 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 هربان. اهرب. هرب هرب هرب، جري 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 جري، ما تشيعش موراك، ما تشيعش موراك، ما تشيعش موراك. نلعبو الحويزة هنا ولا كيف؟ غميضة ولا واش؟ وين نروح؟ وتعاود ترجع لبلاصة. يا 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 عطاه بالكوشية. جري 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 جري، ما طيحت عليك والله ما شفتها. اطلع اطلع اطلع. ايا ضرو كي بيت طلع، وي كي بيت طلع. طلع ضرب مزيان مزيان خصني. خاوتي متنساوش ال j'aime، like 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 للفيديو. هنا عباد j'aime هذيك يديروها لك، تجي ثقيلة، تجي ثقيلة بيدير لك j'aime. شو قلت له؟ عطيني مليار ولا يبغي تقول له partager ولا والو، والو ما ي partager لك ما والو، اصنام. قال لك لازم نحوسو على الطابق الثالث باش نخرجو. شوف ايوا الحمد لله. ايوا نظن راه الباب له قدامها راه وين محلولة، هما مو ثم، خاطش الساعة كانت الظلمة ما تشوف والو، ما تشوف لا باب لا والو. لا لا راني غلط، ما طيبش. باش ترجع والله ما كنت حاسب بلي غادي يطلع. عثر على أب مارتن في مبنى الإدارة. هذا مارتن من سارة يهدروا لي عثر على مارتن، عثر على مارتن، قبلتونا مارتن تاعكم هذا. هذه تاع الساعة بدية. شيل هذه زلزال، زلزال يضرب الجزائر. اوه شكون انت؟ هذا راه قارح هذا ولا شنو؟ Only one way out. Only one way. قال لك طريقة واحدة للخروج. How do you know you're not a patient? اقبل عليا. قبل هذاك واحد دروك يلحقنا، راني خايف واحد يجي مورانا ولا كان والو مورانا. أمطار غزيرة راك تشوف، راك فاهم. السوبردي واحد راه جاي. نخزن نخزن نخزن. واحد راه جاي، حاسب بلي واحد راه جاي. سمعت دروك جا موسيقى تبدلت. What the fuck? ما هذا الهراء؟ هرب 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 هرب. يا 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 راه لحقنا، راه لحقنا الدم. كيف تعبد يا؟ على قلبها. غادي نعاودو، غادي نعاودو، راه وين راهو جاي؟ ضربها بدماء هرس الباب. كاين دخله هنايا. شكون هذا؟ هذا مسكين راه ميت. ساعة غادي ندخلو في الباب بصح خليتها الحلقة الجاية. Bon خاوتي هنا تخلص الحلقة تاعنا تاع اليوم. ما تنساوش ديرنا j'aime، partager vidéo، ونتلاقاو في الحلقة الجاية. Peace.